السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا قبل شوي كنت قاعد أصور وصار دروب في اللعبة، فاضطريت إني أوقف التصوير وأصور مرة ثانية. فالحين فزت في المرحلة السادسة، يعني بعيد المرحلة معاكم، يعني تشوفون كيف فزت في المرحلة. لا لا لا، معصب. ارتفاع ضغطه. رجال ارتفاع ضغطه. كيف فجر صاروخ. شوف ذي الوردة تبلع وتتفل، وذي يعني لو قطيتها مثلا أي عصفور، إذا دخلت منه يطلع منه، يطلع منه من داخل. الحين خلينا نشوف المرحلة السابعة بتشتغل ولا لا. صراحة ما وش صار باللعبة. أخيرا اشتغلت اللعبة صراحة. قعدت وقت يعني دقيقتين زيادة قعدت. يلا بسم الله. ايوه، نحتاج من ال13 عشان يكسر الثلج. طيب اليوم ليهم مركبين فوق عشان يشيل البيت كله، يعني فهمت. حد نفسه بيحيا. يا رب طلع كرت. أنا قبل شوي كان عندي صندوق حق الدعم، ما أعرف إيش بيطلع صراحة. يطلع تطوير، ممكن يطلع ما أعرف. هذا يقولوا لي هذا صندوق ولا إيش؟ ما أعرف إيش صار باللعبة. أصبر بشوف إيش صار، لأني أنا دخلت مكان ودخلني مرحلة. لا هذي طب قسم بالله مرتاحين. كلاب طايح، سبيل من طايرين مرتاحين. هلا والله، تبي صوب على وجهك ويش؟ ضرب. الله الله الله.
تفجر الصاروخ. المرحلة اللي بعد ذي بيعطونا البوس، وإن شاء الله خلني أكمل. بعدين بعد ذا المقطع إن شاء الله بكمل، بلعب سلسلة ماينكرافت أو فايف نايت فريدي، ما أعرف والله، بشوف بقرر كذا بعد كم دقيقة 4 دقايق كذا، أروح شوي من الدقايق بقعد أدور أشوف إيش بلعب أول شي، فايف نايت فريدي ولا أشتري ولا ألعب ماينكرافت. قولوا لي بالكومنت فايف نايت فريدي وماينكرافت، والله ما أعرف أنا وش ألعب. جبت لكم أول سلسلة، يعني أحسن لعبة صراحة عينتها، خلني أجربها. هذا لا يحتاج لذا، شوف مسوي نفس البوصلة أعتقد كذا. شوف بلعته، شوف والحين قاعدة تكسر. واحد يكسره، الله عليكم. حنا هذول نسميهم لما كنا صغار نحسبهم يقولون حمودة، يعني نحسبهم يقولون كذا، لكن صراحة طلعوا ما يقولون كذا والله. صراحة أنا ما أعرف ليه مسمينهم الطيور الغاضبة، هل هم يعني صدق غاضبين؟ يا الله ما جا البوس بعد. أيوة هذه لا هذه ما يبي هذا، ويضطر هذا. بلع واحد. شوف بلع الطير واحد من طيوري، وبعدين ضربته مرة ثانية ما عليهم. نقمتين يا الله، من بداية نقمتين قسم بالله، من بدايته. طبعا الحين انتظر تطوير 10. استغفر الله، بعد مو التطوير هذا للتطويرات 10 ريشات عطوني. لما يتعبى المية يتطور الطير، يكون ليفل اعتقد ليفل 1، فكذا يعني ذا الريش لا تستهين فيه، لا تقول انه خلاص ريش، لا تقول انه خلاص ريش ما فيه ما منه فايدة، لا فايدة بعد اكبر. شوف كله ليفل الحين 1، اذا عبده بيصير 2. لا هذول يبونون مازال كتير. وش شو اللي صار؟ والله ما يصير، مفترض يموتون والله. قسم بالله والله. لو طلعت طيري، يا رب بس يكسرها، ويا رب بس طيح. الحمد لله، حسب مني والله بخسر. عندك طيب طير؟ ما عندي ولا خير. رايت خلينا نشوف. رايت خلينا نلعب جيم مرة ثانية، لاني انا ما حسبت حساب للي فوق، ما حسبت له حساب، فلازم مش يحسب حساب اللي فوق.
هذا اللي بيصير اللي فوق اكبر من اللي تحت، فيمدي يعني يمديني. لا لا، سرحت انا، كانت في هناك جائزة. خلاص يا الله يا ذا الدب، قسم بالله. شوف من اشوف، ولو بعد خايف. شوف ها بالزاوية، شوف خايف. لا تشيل البيض عيل، والله قسم بالله يعني تخلف. سلام. طيح طيح، تستاهل، ارجع. لا يا ليل، شوفوا وين رجعت الورد والله طيح عليك برقك ذا. برقك، طيح. موت، ما يموت ذا. الحين وين راح؟ طاح. حسب انه لا يعني تقدر تقاتله بعد تحت. عليهم. يا الله، هذا اعتقد ان البوس الاخير، بعدين يصيرون 3 البوس الثانيين. خلني اراويكم الخريطة الثانية. عشان اعتقد هذا اخر بوس اللي للمرحلة 15. هذا اخر بوس للمرحلة 15. البوس ذا المستوى للعالم، هذا هو البوس حقه الاخر. اعتقد انه ما راح يكون مرة قوي، مو بالدرجة انه يعني برويكم الحين مرحلة. جبت فيه كم نقطة 15 جبت فيها 3 نجوم، زي ما جبت فيها 3 نجوم. بلعبها يا رجال، على الكواليس بلعبها، وشوف عطوني جولدن دك. هذه لا يعني كانت طاقات اعتقد عندك. لا ما فيها. انا اللي الحين برويكم اياه، بس هذه البطة انا ما اعرف ايش تسوي ذي، وين تضرب ذي. الله اكبر، هذه تطيح عليهم من فوق السماء يعني شوف بس هذا اللي تسوي، امطار من البط، ما تسوي شيء. يا الله، ماتهم. شوف رجعت لي بطة. طبعا الحين بختم المقطع، بس كنت ابي ارويكم كيف يعني تشتغل ذي البطة، كيف وصلنا، لان انا اصلا ما اعرف وش قوة ذي البطة. اعتقد ان في قوات ثانية لما شفت باليوتيوب ان لها قوات حقة النار، مو للبطة، قوات ثانية للنار للثلج، ما اعرف كذا كاني شفت. والسلام عليكم، يلا بان المقطع. لا تنسونا باللايك والاشتراك، ترى بداية القناة واحتاج للاشتراك بشكل يعني بشكل يعني فظيع، لان ما يعني اعتقد ما عندي الا 4 مشتركين 5 مشتركين، او المشتركين او مشترك واحد ما اعرف. فيعني اعطوني، ادعموني باللايك والاشتراك، واكتبوا لي بالكومنت يعني اي لعبة، واذا لعبة تختيم فانا بسوي عنها سلسلة كاملة. اوكي، وسلام.